السلام عليكم، مرحبا بكم. خاوتي، اليوم راح نهضروا على ليكيب ناسيونال اقل من 18 سنه اللي لعبت العاب البحر الابيض المتوسط وتقصاو في الدور الاول. احنا ما راحش نهضروا على النتيجه، ذو صغار وربحوا ولا خسروا، المهم هم يتعلموا وخلاص. راح نمدوا مثال بالمنتخب الاسباني ولو خسر في الدور الاول. كي تشوف المنتخب الإسباني يلعب تشوف وكأنه فريق آلف تاع إسبانيا راهو يلعب، لأن عندهم مدارس وعندهم طريقة لعب وعندهم أساليب لعب موحدة في إسبانيا في المدارس كاملين. لذلك تشوف الفريق يلعب عنده طريقة واحدة، سواء تشوف لي كادي ولا لي جينيور ولا لي سينيور قايل بطريقة واحدة. كذلك المنتخب الفرنسي، كي تشوف المنتخب الفرنسي وكأنك تشوف المنتخب تاع ديشون، لأن المدارس أساليب تدريب موحدة، مدارس دير قاع كيف أساليب تدريب موحدة وطريقة لعب موحدة. اللاعبين هذو كي طلعوا سينيور ولا طلعوا سينيور منهم يكون متعود على طريقة لعب منتخب آلف، لأن عندهم طريقة. المشكل المنتخب تاعنا عندنا مواهب، عندنا إمكانيات هائلة، ولكن بدون طريقة لعب. المنتخب كرة القدم لازم فيها طريقة لعب، تكون عندك طريقة لعب باش تقدر تلعب. فرديا ما تقدرش تجابه، ولو يكون عندك أحسن فرديات في العالم ما تقدرش تجابه منتخب متوسط يربحك. لذلك حنايا لازمنا نديرو مدارس، على الأقل 20 مدرسة يكون فيها 500 واحد، 10,000 لاعب، ولازم يكونوا إطارات. لازم نديروا طريقة لعب خاصة بالمنتخب الجزائري، تكون بين الطريقة الإسبانية والطريقة الإيطالية. ندوا الحرارة والدفاع والفنيات من الطريقة الإيطالية، وندوا التمريرات القصيرة والتيكي تاكا الإسبانية، ندو نص، وتكون عندنا طريقة لعب جزائرية وعندنا المواهب ونقدر نديرو بها حاجة إن شاء الله. شكرا، يعطيكم الصحة.